انا عارفه ان غلطت، بس والله العظيم كان غصب عني، او يمكن الشيطان خلاني أضل. انا كنت عند قرايبي ومديت ايدي على حاجه مش بتاعتي، شفت بنت خالي وهي لابسه كام غويشه ذهب على كام خاتم، فكان في غويشه منهم عجباني قوي وكان نفسي فيه، فاستنيت لحد ما بنت خالي قلعت الذهب وحطته جوه الدر ودخلت تتوضى. بعدها قمت فاتحه الدر واخدت الغويشه من غير ما حد ياخد باله، وبعد فتره اكتشفوا ان هي مش موجوده مكان، فلقيتهم بيتصلوا بيا وبيسالوني اذا كنت شفتها ولا حاجه، فرديت وقلت لها لا والله انا ما خدتش بالي ولا حتى شفتها. وبعد فتره اخدت الغويشه ورحت عند السايغ وبعتها. المهم ان الموضوع ده عدى عليه اكتر من سنه، فكنت عندهم امبارح ولقيتهم فتحوا سيره الغويشه تاني، ولقيت بنت خالي بتقول لي تصدقي وتامني بالله انا كل يوم بصحى قبل الفجر وافضل ادعي ان ربنا ينتقم من اللي سرق الغويش ويوريني فيه يوم. وقتها انا اترعبت وجريت سحبت الفلوس اللي كنت محوشاها واشتريت غويشه نفس الجرامات بس مش نفس الشكل، وبعد كام يوم رحت وحطيتها مكان القديمه من غير ما حد يعرف، بس هي بتقول لي انا مش مسامحه اللي اخد وهفضل ادعي عليه لحد ما يجي لي بنفسه ويعترف. المهم انها من ساعه ما قالت لي كده وانا مرعوب ومش عارف اعمل ايه، خصوصا بقى ان انا بقى عندي طفل وخايفه لا يحصل له حاجه من دعوات، وانا والله العظيم توب وبدعي ربنا ليل ونهار ان هو يغفر له ويسامحني. انا بجد محتاج رايكم علشان تقولوا لي اتصرف ازاي في المصيبه دي، ابعت لها من اكونت مجهول واطلب منها انها تسامحني ولا اروح عندها واعترف لها بكل حاجه واسيبها على ربنا؟